تخلص عتادك بسرعة، يرمي عليك طلقتين وانت خلصت عتادك. اتعلم يصير عندك ضبط نار، ضبط نار، يرمي عليك طلقتين، شو تطلع فيك؟ مش قد وحده، طلقتين. والله والنعم منك سيدي، والنعم. حتى شو يقول؟ يقول هذول ما مهتمين ويعرفون شلون يرميك بطلقه، ترمي بطلقه. وصلت؟ وصلت سيدي. لا ترمي عتادك، ماكو كان وياي لغي قوات خاصة، كان يصير مثل المرة بالجهاز عامل سريع. اللي يحكوا لي جبناء، والله لا يلبس فوطه ويروح يم مرته احسن له. هشام النشامه، لا تخافوا. والخايبين نشامه، لا تهتزون، والله هذا يومكم، ونياله اللي ينال الشهادة بهذا الموقف. تهتوني لو لا؟ ابطال ابطال. ان شاء الله، ان شاء الله. لا سيدي. يهزوكم. ان شاء الله سيدي. انا وصلت رسالة لهم ووصلتها للناس، قلت لهم بس انتم okay، بعدين سمعت منهم، قلت لهم روح خواتهم، اول واحدة من قدامكم. يقولون اكو كرامله بالمنطقه، والله سوي لك، لان الخاين الخاين حرامات يعيش اشتد من اول. اهل الغيره، لا تدور التبريد والمي، تحمل التعب، هذا المبدع نشامه نشامه. والله والله والله. يدعمكم والله، يدعمكم. هذا كل شريف ولا حليبه طاهر، لا عندكم نشوف نجدي ما تدري. بعد فترة راح نتجمع وشدة تعمر والسهول. ان شاء الله. نسولف بيها. تعاملوا عليك ويا البرة، لو بي خير البرة كان لزم حدوده وما عبر علي الارهابية. يا ولد ابن البلد، مو انت عراقي؟ لك مو انت ماكل وشارب من كاع عراقي؟ لك شلون تتعامل وجهي بعد؟ لك شلون تطاق قلبك؟ مو شريف. شلون تطاق قلبك تطير بيحتك هاي؟ سيدي، هو اللي في عرضه شريف واللي في عرضه. لك هاي الزلم القاتل بيها. طب ما على شلون عرضه. السلم الباب يذبحوه؟ صحيح. شلون نطاق قلبك؟ لك اخوتي ما يهزونك. ان شاء الله، ان شاء الله. النشامه النشامه، لك والله النصر عندنا يا ولو. اهل البيت ويانا، تعرفون شنو اهل البيت ويانا؟ والله والله. اريدكم غيرة العباس. ان شاء الله. من وقف لاخو حسين غيرها ما اريد. فهمتوني؟ ان شاء الله، ان شاء الله سيدي، ان شاء الله سيدي. اسمع. يوقف البلد وفلا حلال ابن طاهر، والله العظيم اخوت النشامه، هذا يوم والله بالقران تلقاني قدامكم، احنا وفق ان شاء الله، والله العظيم وامانه برقاكم، الكل يسمعوني. والله اللي يتخاذل، وان شاء الله ما بيكم المتخاذل، لان ادري بيكم زلم خشنه. اللي يتخاذل اذا شوفوا بس شوية، ها بس رج قلبه، والله لا تبقي ضابط ولا جندي، من امرك وهي نازله. اخوتي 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 شامل، لك والله عظيمة. اخوتي اخوتي، والله ما اريد واحد ينتهي ولا اريد واحد اليوم يمشي. اخوتي اللي شامل، والله والله العظيم ما يقدرون يوقفون قبالكم، بس وقفوا، بس وقفوا، لا اخر نفس وياكم. لك العباس دمر. زين، دير بالكم. العباس دمر. هنا وحق محمد، هنا شهر. اخوتي النصر لو الشهادة، النصر لو الشهادة. اخوتي ماكو فرق، ماكو فرق، كل الدخول. ان شاء الله. اخوتي هذا يومكم، ما اوصيكم، اللي ما بيده سلاح يوقف ويا صاحبه، يملي له عتاد وياه، خير من الله عتاد اعطيكم، والله خير من الله. ويا هل يجي هلبي، يا هل يجي هلبي، احنا حاضرين وواقفين. هو هذا اليوم. هي هاي ساعتها. جاهزين من كل شيء والله. هي هاي ساعتها. سرد. هاي ساعتها. ان شاء الله. هاي ساعتها.